السيد العامل المحترم، صحيح هذا الكلام اللي كتقول، ولكن أين هما الجماعات اللي كاع ما ذكرنا الاسم ديالهم؟ راه 23 جماعة في الإقليم، ما كاينش ثلاثة ولا أربعة الجماعات اللي غنهضروا فيهم حيت الممثلين ديالهم كاينين في المجلس الإقليمي. واش كاين هذوك الرؤساء الجماعات على الأقل استجبناهم وعيطنا لهم وتحاورنا معاهم قلنا لهم شنو المشكل؟ ما كايناش. فين هي؟ فين الشوافع؟ فين الحداده؟ هنا في القنيطره عندنا المشاكل غلطه. فين سيدي بكل الحاجة اللي كتهضرنا عليها وقلت لنا ايه صحيح، والتوزيع في النقل المدرسي كان حقيقي بالطريقة اللي خصو يتوزع بها. حرام علينا نقولوا حنا كنمثلوا هاد الاقليم بهاد الطريقة هذه. نعيطوا لرؤساء الجماعات ونستجوبوه ونديروا معاهم الواجب الحقيقي، ما نديروش الواجب السياسي. راك رئيس مجلس اقليمي كتمثلنا كاملين، ما غنهضروش مع السي عبد الله ولا مع السي العسال، غنهضروا معاك انت رئيس. حنا صوتنا عليك باش تقوم بواحد الجولة في الاقليم وتعطي الحضور لكل جماعة، والله ما درتيها، والولاية نتاعك والله ما خرجتي دور شي جماعة سياسية. ايه انا معاك، والله ما درتي الحقيقة اللي خصك ديرها، وحنا صوتنا عليك ثقنا فيك، والثقة في عدم الثقة مشكل. خصنا نضبطوا العمل ديالنا والمؤسسات، وهذه هي الحقيقة، ما يهرب حتى شي واحد. شكرا سيد العامل، قام بالواجب ديالو، والحق الحقيقي اللي كاينه التبشير بالخير، لان الحقيقة بانت، واليوم الاقليم ديالنا غيتنمى بالطرق الحقيقية. مشكور سيد العامل، ما عمرنا سمعنا هذا الكلام هذا، احنا وصلنا ليه. سيد العامل كنشكروك المجهودات اللي كتقوم معنا بها من نهار جيتي حطيتي رجلك في الاقليم وحنا مرتاحين. والسيد العامل اللي كان سابق دار مجهود معنا، ولكن سيد الرئيس والو التفاتات في الجماعات وعيط رؤساء الجماعات ما كنعرفوا مع في السياسة صوت عليا، ما بقيناش نقدروا نواجهوهم في الاقليم. في الدائرة الغرب جريمة في الطرق، والله ما فكرتي شي جماعة طللتي عليها. وصحيح ان المجلس الاقليمي حنا عندنا اليوم مقام ما نكروش منه، الا كنا في المستوى غنديروا امين. فين كاين المشكل؟ كاين ها المشكل، ما قمتيش بالدور ديالك اللي خصك تقوم به سيد الرئيس، قوم به وحنا معاك. وشكرا سيد العامل. بالنسبة للسوق ديال السمك، انت عارف اللي حنا غادي نديرو، ما كاينش داعي كاع تحت السؤال. انت اول واحد عارف ديال السوق راه غادي يتصور، ياك؟ عارف ولا ما عارفش؟ ولي عارف صافي. اذا كنت غادي تسول غير باش تسجل بلي راك سولتي، ما حناش في هاد، ماشي الوقت ديال هادشي، الوقت دابا ديال الخدمة. سيدنا ومولانا صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده.